بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل مع بعض النهاردة المفرش ده. انتي ممكن تستخدمي اي خيط يعجبك. لو استخدمتي خيط قطن، هو انا الاول مستخدمة خيط سلسلة وسط. ده الخيط. فمديني مفرش صغير او سجادة صغيرة. لو انتي استخدمتي خيط كليم او مكرمية مصري هيديكي حجم اكبر من كده اكيد. ولو استخدمتي خيط قطن هيطلع مفرش صغير لترابيزة صغيرة او للنيش. كمان ممكن تستخدميها كوحدة علشان تعملي منها مفرش كبير، يعني وحدات وتشبكيها، يبقى شيك جدا لسفرة او سرير. هنبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب علشان ابدأ المفرش بتاعي هبدأ بدايرة سحرية وهعمل فيها 8 حشو. هرتفع الاول بسلسلة وهعمل 8 حشو داخل الحلقة. هقفل الحلقة بتاعتي واعمل منزلقة في اول حشوة عندي. طيب بعد كده هرتفع بيه 3 سلاسل بمثابة عمود بلفة، وهعمل كمان عمود بلفة في اول حشو. هعمل بعد كده 3 سلاسل وهدخل على الحشو التاني على طول وهعمل عمودين بلفة غير مكتملين. هسيب اخر لفة على الابرة. ادي واحد وادي التاني وهاخدهم الاتنين مع بعض. هاخد الاتنين مع بعض وبعديهم 3 سلاسل. الحشو التالت هعمل فيه عمودين بلفة غير مكتملين، بسيب اخر لفة على الابرة. هعمل التاني واسيب اخر لفة على الابرة وهاخد التلاتة مع بعض 3 سلاسل وهكمل لنهاية السطر. في كل غرزة حشو هعمل عمودين ما بينهم 3 سلاسل. انا بقى عندي 8 مجموعات وده اخر 3 سلاسل، بقى عندي 8 فراغات. هقفل بمنزلقة في رأس العمود، مش الارتفاع، لا، في رأس العمود. هتنقل بمنزلقة للفراغ عشان ابدأ السطر الثالث. هنبدأ نعمل غرزة الفشارة. هنرتفع الاول ب3 سلاسل بمثابة عمود بلفة، وهنعمل بعد كده 4 أعمدة بلفة كاملين كمان في نفس فراغ ال3 سلاسل. 1 2 3 4. هفتح خيطي وهدخل في 3 سلسلة من الارتفاع بتاعي، وهسحب الخيط بتاعي
كده تكون غرزة الفشارة اكتملت. هعمل 5 سلاسل وهتنقل للفراغ اللي بعده وهعمل فيه 5 أعمدة. 1 2 هفتح الخيط بتاعي وهدخل على أول عمود، رأس أول عمود، وهسحب الخيط بتاعي. كده تكون غرزة الفشار اكتملت. هعمل 5 سلاسل وهكرر في كل فراغ لحد نهاية السطر. انا وصلت لاخر 5 سلاسل، وهعمل منزلقة في اول سلسلة من ال5 سلاسل اللي انا عملتهم فوق اول فشارة. هتنقل بمنزلقة في الفراغ علشان ابدأ السطر رقم 4. هرتفع بيه 3 سلاسل بمثابة عمود بلفة، وفي الفراغ 5 سلاسل ده هعمل فيه نص عمود، تلاتة حشو، مرة تانية نص عمود، وهعمل عمود بلفة. هتنقل مباشرة للفراغ اللي بعده، فراغ ال5 سلاسل اللي بعده، وهعمل عمود بلفة، نص عمود، تلاتة حشو، نص عمود، وواحد عمود بلفة. ده هيكون الباترون بتاعي لنهاية السطر. نكرره مرة كمان، 1 عمود بلفة، نص عمود، تلاتة حشو، واحد نص عمود، واحد عمود بلفة. هكمل لاخر فراغ نهاية السطر بتاعي ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر، بقيلي بس اقفل بمنزلقة في 3 سلسلة من الارتفاع. هرتفع سلسلة وهعمل حشو في نفس سلسلة الارتفاع التالتة بتاعتي، يعني اللي انا طلعت منها سلسلة، وهعمل كده داير ما يدور الغرز بتاعتي حشو فوق كل غرزة عندي. انا عملت حشو فوق الارتفاع وحشو فوق النص عمود، حشو بقى فوق كل غرزة عندي، حشو فوق الحشو، حشو فوق النص عمود، حشو فوق العمود، برجع مرة تانية حشو فوق العمود، النص عمود، الحشو، وهكذا لنهاية السطر.
اخلص السطر وارجع تاني. ما تعملوش المنزلقة اللي في نهاية السطر الا لما نرجع سوا. انا وصلت لنهاية السطر، عملت اخر حشو. هبدأ بعد كده اعمل المنزلقة بتاعتي، بس انا هعملها في الحلقة الامامية من الحشو بتاعي. انا الحشو بتاعي عبارة عن خيطين، خيط امامي وخيط خلفي. انا هعمل المنزلقة في الخيط الامامي بس. الخيط الخلفي لسه زي ما هو عندي. هرتفع 4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين. هلف على خيطين لفتين، وهدخل بعد كده في برضو الحلقة الامامية بس من غرز الحشو بتاعتي، وهعمل عمود بلفتين. انا ما بدخلش في الغرزة كلها، انا بدخل في الحلقة الامامية بس. الخلفية لسه عندي زي ما هي، الخلفية لسه عندي زي ما هي اهي. انا بدخل في الحلقة الامامية بس. هنعمل كده داير ما يدور المفرش بتاعنا. كل غرز الحشو بتاعتنا هنعمل عمود بلفتين في الحلقة الامامية بس من غرز الحشو. خلص السطر ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر بتاعي. الحقيقة انا مش هعمل منزلقة، انا هعمل حشو، بس هعمله فين؟ انا هدخل في العمود الاولاني بتاعي او الارتفاع ال4 سلاسل في اخر سلسلة، وهدير شغلي لورا. واول غرزة خلفية انا سايباها من الحشو الاول اللي انا ارتفعت فوقيه بالارتفاع، هدخل بإبرتي فيها، هسحب خيطي وهسحبه كمان من الارتفاع بتاعي، وهعمل غرزة الحشو وهكمل الحشو. مرة تانية العمود التاني هدخل في العمود، وتاني حشو الغرزة الخلفية هسحب خيطي وهسحبه من العمود وهكمل حشو. عادي جدا انك تلاقي المفرش بتاعك مقوس لفوق. هدخل في تالت عمود، تالت غرزة حشو، هسحب خيطي من الحشو والعمود وهكمل غرزة حشو. مرة كمان رابع عمود، رابع غرزة حشو، الغرزة الخلفية او اللفة الخلفية منها، وهسحب الخيط بتاعي من الحشو والعمود وهكمل حشو. مرة كمان بدخل في الحشو اللي عليه الدور وبسحب الخيط، بقى عندي خيطين فتلتين على الإبرة، هكمل غرزة الحشو بتاعتي. ده الباترون بتاعي لنهاية السطر، او انا هعمل كده لنهاية السطر. نحاول ما نسيبش حشو ما نعملهوش علشان خاطر السطر بتاعنا يبقى مظبوط في نهايته. هكمل السطر بتاعي ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر، ده بقى شكل المفرش بتاعي. هبدأ السطر رقم 8. انا خلصت السطر رقم 7. هعمل الاول منزلقة في اول حشو انا عملته، وهرتفع بيه 3 سلاسل بمثابة عمود بلفة،
بعد كده في الاربعة حشو اللي بعد كده هعمل فيهم كل واحد فيهم عمود بلفة. هعمل 3 سلاسل، هسيب حشو واحد بس من السطر اللي قبل كده، وهعمل في التاني من اول التاني لحد التاسع حشو يقابلني اعمدة، يعني هيبقى عندي 9 اعمدة بلفة. 2 ده اخر عمود كده، بقى عندي 9 اعمدة. هعمل 3 سلاسل، هفوت حشو واحد بس مش هعمل فيه، والتسع حشو اللي بعد كده هعمل فوق كل واحد فيهم عمود بلفة. ثلاث سلاسل، هفوت حشو واحد بس، وهكمل 9 أعمدة فوق 9 حشو، هكمل لنهاية السطر ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر بتاعي، بقيلي بس اقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة من الارتفاع بتاعي، وهرتفع سلسلتين، وهعمل بريد امامي في ارتفاع السطر اللي قبله. اللي ما يعرفش البريد، انا بلف الابرة حوالين، انا بعمل الاول بريد بلفة واحدة، بلف الابرة او بدخل الابرة من ورا العمود بتاعي او الارتفاع بتاعي، وبسحب الخيط، بسحبه مرتين في مرتين، او بوقع خيطين في خيطين. هنعمله مرة تانية اكيد مع بعض. هعمل بعد كده 3 سلاسل، هلف على ابرتي 3 لفات. هشتغل دلوقتي في غرزة الحشو اللي ما بين الاعمدة، هعمل فيها عمود ب3 لفات. هشتغل دلوقتي في فراغ 3 سلاسل، هعمل 6 اعمدة بلفة، رقم 5 ورقم 6. هلف على ابرتي 3 لفات، وهعمل في غرزة الحشو، في نفس غرزة الحشو،
عمود ب3 لفات مرة تانية. هعمل بعد كده 3 سلاسل. ده شكل الغرزة بتاعتي. طيب انا عندي هنا مجموعة من 9 اعمدة. انا عايزة العمود رقم 5. 1 2 3 4 5. هعمل فيه بريد امامي بلفة واحدة، بدخل من ورا العمود بالابرة بتاعتي وبسحب الخيط وبكمل عمود عادي جدا، لفتين بلفتين، 3 سلاسل، وهلف على ابرتي 3 لفات، وهعمل فيه غرزة الحشو اللي في السطر اللي قبله عمود ب3 لفات. غرزة الحشو اللي احنا سبناها ما بين الأعمدة مش اشتغلنا فيها او ما اشتغلناش فيها. هعمل في فراغ 3 سلاسل 6 أعمدة بلفة، وهرجع مرة تانية واعمل عمود ب3 لفات في غرزة الحشو. ثلاث سلاسل، عمود بريد في خامس عمود عندي، اتأكد ان في 4 اعمدة قبله و4 اعمدة بعده، 3 سلاسل، وهكمل الباترون بتاعي لنهاية السطر. انا خلصت السطر بتاعي، بقيلي بس اقفل بمنزلقة فيه. انا هتجاهل الارتفاع خالص، انا هعمل في رأس عمود البريد بتاعي. تمام. هعمل بعد كده ارتفاع سلسلتين، وهعمل برضو بريد فوق البريد. بريد لفة واحدة، بعد كده سلسلتين، ووصلت العمود ال3 لفات، هعمل فوقيه بريدين 2، عمود بلفة واحدة بس بريد حوالين عمود ال3 لفات. ادي اول واحد، ادي تاني واحد. انا عملت بريد هنا فوق البريد، سلسلتين، بريدين 2 فوق عمود ال3 لفات. طيب 6 اعمدة اللي هنا دولت هعمل فيهم بريد برضو بس خلفي من ورا. الناس اللي ما تعرفش البريد الخلفي، انا بلف حوالين العمود من ورا، بدخل بالابرة من قبله وبخرج من بعده وبسحب الخيط وبكمل العمود بتاعي عادي. هعمل سلسلة ونكرره مرة تاني كمان مع بعض. بدخل من ورا العمود بتاعي بحيث ان الابرة تبقى ورا كده، وبلف الخيط وبكمل العمود بتاعي عادي.
انا وصلت لعمود الثلاث لفات. هعمل بريد امامي، 2 بريد امامي بلفة واحدة، وده هيكون شكل غرزتي. سلسلتين، هعمل بريد فوق البريد، سلسلتين، وصلت لي عمود الثلاث لفات اللي بعده. هعمل فوقيه بريدين، 2، 1، 2 بريد امامي، وهكمل بريد خلفي سلسلة فوق كل عمود من 6 اعمدة اللي عندي. بريد خلفي، سلسلة، بريد خلفي، سلسلة. واخر عمود بعد كده هعمل 2 بريد امامي فوق عمود الثلاث لفات، سلسلتين، وبريد فوق البريد. انا هكمل السطر بتاعي ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر رقم 10 وقفلته بمنزلقة فوق البريد الاول. هرتفع سلسلتين وهعمل بريد تاني فوق بريد. ده بداية السطر رقم 11. هعمل سلسلتين. انا هنا عندي 2 بريد امامي، تمام. هعمل فوق اول واحد بريد امامي، فوق تاني واحد هعمل 2 بريد امامي. ادي 1، 2. هبدأ بعد كده اشتغل في فراغ السلسلة الواحدة اللي ما بين البريد الخلفي. هعمل حشو في اول فراغ، وهعمل سلسلتين بعد الحشو، حشو في الفراغ التاني وسلسلتين، حشو في الفراغ الثالث، سلسلتين، حشو في الفراغ الرابع وسلسلتين، وحشو في الفراغ الخامس. عندي هنا 2 بريد امامي. هعمل فوق اول واحد 2 بريد، ادي الاول وادي التاني، وفوق التاني هعمل 1 بس. سلسلتين، وهعمل بريد فوق البريد
سلسلتين وهكمل مرة تانية. عندي هنا 2 بريد، هعمل فوق اول واحد 1، فوق التاني هعمل 2، اتنقل لفراغ السلسلة الواحدة، هعمل حشو سلسلتين، حشو سلسلتين في كل فراغ ما بين الأعمدة. آخر حشو عندي البريدين الأماميين، هعمل فوق أول واحد 2 بريد، فوق التاني هعمل 1، سلسلتين، وهعمل بريد فوق غرزة البريد اللي في النص هنا، سلسلتين، وهكمل نفس الطريقة لنهاية السطر. انا خلصت السطر رقم 11، بقيلي بس اقفل منزلقة في رأس البريد بتاعي، عمود البريد. هرتفع سلسلتين وهعمل بريد امامي فوق البريد اللي انا عاملاه في السطر اللي قبله. هعمل سلسلتين، وهنا عندي 3 بريد امامي، هعمل فوق اول واحد بريد امامي، وفوق التاني بريد امامي، وفوق التالت هعمل 2، 1 2. هبدأ اشتغل بعد كده فراغ السلسلتين، هعمل حشو في فراغ السلسلتين اللي هنا، وبعدين سلسلتين. فراغ السلسلتين التاني هعمل فيه حشو وسلسلتين، التالت هعمل فيه حشو وسلسلتين، الأخير هعمل حشو. عندي 3 بريد أماميين، هعمل فوق أول واحد 2 بريد، واحد 2. الاتنين الباقيين هعمل فوق كل واحد فيهم 1 بس بريد. سلسلتين، بريد فوق البريد، سلسلتين، وهكرر باترون الغرزة بتاعتي مرة تانية. بريد فوق اول بريد، بريد فوق تاني بريد، اتنين بريد فوق تالت بريد، اول فراغ سلسلتين هعمل فيه حشو، سلسلتين، حشو في تاني فراغ، سلسلتين، حشو في تالت فراغ، سلسلتين، حشو في الرابع. عندي 3 بريد، هعمل فوق اول واحد 2
2 بريد، فوق التاني 1، فوق التالت 1. سلسلتين، هعمل بريد فوق البريد اللي في النص ما بين الغرز، وسلسلتين، واكمل مرة تانية الغرزة بتاعتي، نكمل لنهاية السطر ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر وقفلت السطر بتاعي بمنزلقة في رأس البريد بتاعي، وهرتفع بعد كده ب3 سلاسل. 3 سلاسل دولت بمثابة عمود بلفة، هرتفع كمان فوقيهم 3 سلاسل، وهعمل عمود بلفة كمان فوق البريد بتاعي. هعمل سلسلتين، وهبدأ هنا اعمل تناقص فوق البريد بتاعي. يعني انا هعمل بريد في اول بريدين هعمل فيهم تناقص. انا بعمل بريد عادي بسيب اخر لفة منه على الابرة، وفي التانية هعمل بريد واسيب اخر لفة بتاعت دي على الابرة، وهاخدهم 3 مع بعض. عندي هنا بريدين لسه، هعمل فوق واحد بس، فوق التاني هعمل 2. طيب هعمل حشو في اول فراغ سلسلتين، سلسلتين، حشو، سلسلتين، اخر حشو. اول بريد هعمل فوقيه 2 بريد، تاني بريد هعمل فوقيه 1، واخر 2 هعمل فيهم تناقص. انا بعمل البريد واسيب اخر لفة على الابرة، باخد ال3 لفات مع بعض، سلسلتين. هنا مش هنعمل بريد، احنا هنا هنعمل عمودين. اول عمود 3 سلاسل، وعمود كمان. طيب هنكرر تاني الغرزة بتاعتنا. انا بعمل تناقص، بعمل البريد واسيب اخر لفة على الابرة في اول واحد وتاني واحد، وباخدهم 3 مع بعض. في البريد الثالث هعمل بريد، وفي البريد الرابع هعمل 2 بريد. حشو في اول فراغ سلسلتين، سلسلتين، حشو في الفراغ التاني، سلسلتين، حشو في الفراغ التالت. اول بريد هعمل فيه 2 بريد،
في التاني هعمل 1 وفي التالت والرابع هعمل فيهم تناقص. سلسلتين، عمودين بلفة ما بينهم 3 سلاسل. سلسلتين وهكمل لنهاية السطر. هخلص السطر بتاعي ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر وهقفل بمنزلقة في تالت سلسلة من الارتفاع بتاعي، وهتنقل بمنزلقة في الفراغ، فراغ ال3 سلاسل، وهرتفع بيه 3 سلاسل بمثابة عمود بلفة. هعمل بعد كده في الفراغ 7 أعمدة، بلفة، بلفة. هعمل بعد كده سلسلتين. طيب انا هنا عندي تناقص بريد، هعمل حواليه بريد غير كامل، هسيب اخر لفة على الابرة حوالين التناقص، وهعمل برضو في تاني بريد هعمل بريد غير كامل، وهاخد 3 لفات مع بعض. انا كده عملت تناقص تاني. باقي عندي بريدين، فوق اول واحد هعمل 1 وفوق تاني واحد هعمل 2. باقي هنا عندي فراغين، هعمل في اول فراغ حشو سلسلتين وحشو فيه تاني فراغ. اول بريد هعمل فوقيه 2 بريد، تاني بريد هعمل فوقيه 1، باقي عندي بريد وتناقص. هعمل فوق اول بريد غير كامل، هسيب اخر لفة على الابرة، والتناقص هدخل من تحتيه وهعمل بريد برضو غير كامل، هسيب اخر لفة على الابرة واخد ال3 مع بعض. سلسلتين، فراغ ال3 سلاسل هعمل فيه 8 أعمدة. هنا كان عندنا 7 زائد الارتفاع 8، هنا هنعمل 8. هكمل سلسلتين، عندي في الاول التناقص هدخل واعمل حواليه بريد غير كامل، وفي اول بريد هعمل بريد غير كامل واخدهم ال3 خيوط اللي على الابرة مع بعض. تالت بريد هعمل فيه بريد
والاخير هعمل فوقيه 2 بريد. حشو في اول فراغ، سلسلتين حشو في تاني فراغ، اول بريد هعمل فوقيه 2 بريد، تاني بريد هعمل فوقيه بريد. كده بقى عندي 3، باقي عندي 1 والتناقص. هعمل فوق الاول 1 غير كامل، بسيب اخر لفة على الابرة، وفوق التناقص هعمل 1 واسيب اخر لفة على الابرة، واخد 3 لفات مع بعض. سلسلتين هعمل 8 اعمدة بلفة في فراغ ال3 سلاسل. نكمل السطر بتاعي لنهايته ونرجع تاني. انا خلصت السطر رقم 14، بقيلي بس اعمل منزلقة في ثالث سلسلة من الارتفاع بتاعي. هبدأ السطر رقم 15 باني هرتفع 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلة فراغ، وهعمل فوق كل عمود من الأعمدة الباقية عمود، وسلسلة، عمود وسلسلة. اخر عمود هعمل سلسلتين وهبدأ في الغرزة بتاعتي. عندي الاول تناقص، هعمل حواليه بريد غير كامل، وتاني بريد هعمل فيه بريد غير كامل. عندي 3 خيوط على الابرة هاخدهم مع بعض. تالت بريد هعمل فوقيه بريد، واخر بريد هعمل فوقيه 2 بريد. هعمل حشو في فراغ السلسلتين اللي عندي، وهكرر تاني. اول بريد هعمل فوقيه 2 بريد، تاني بريد هعمل فوقيه بريد 1، باقي عندي بريد والتناقص. هعمل بريد غير كامل فوق البريد، وهعمل بريد غير كامل فوق التناقص، وهاخد ال3 خيوط مع بعض. سلسلتين، عندي 8 أعمدة، هعمل فوق كل عمود منهم عمود ما بينهم سلسلة.
هعمل بعد كده سلسلتين. وصلت الغرزة بتاعتي، هعمل بريد غير كامل فوق التناقص، وبريد غير كامل فوق اول بريد، وهاخد الثلاث خيوط مع بعض، بريد فوق البريد اللي بعد كده، والبريد الاخير هعمل فوقيه 2. عندي فراغ واحد بس هعمل فيه حشو. اول بريد هعمل فوقيه 2، تاني بريد هعمل فوقيه 1، تالت بريد هعمل فوقيه بريد غير كامل، والتناقص هعمل فوقيه بريد غير كامل، هاخدهم مع بعض سلسلتين. هكمل الباترون بتاعي لنهاية السطر ونرجع تاني. طيب انا خلصت السطر رقم 15 وقفلت المنطلقة في تالت سلسلة من الارتفاع. هرتفع بعد كده 4 سلاسل بمثابة عمود بلفتين، وهزود عليهم كمان سلسلتين. فوق اول عمود هعمل عمود بلفتين وسلسلتين، وهكذا عمود بلفتين وسلسلتين. طيب هعمل بعد كده سلسلتين. في السطر ده مش هيكون في عندنا اي زيادات، احنا هنعمل تناقصات وبس. اول تناقص عندنا في اول تناقص بريد، والبريد اللي بعده هاخد الثلاث خيوط مع بعض. البريد هنا اللي في النص ده هعمل فوقيه بريد كامل، وهعمل التناقص التاني ما بين اخر بريد واول بريد من المجموعة الاولانية والتانية. فانا هاخد هنا بريد غير كامل وهتجاهل الحشو، وهاخد اول بريد واعمل فوقيه بريد غير كامل، واخد التلاتة مع بعض. البريد التاني هعمل فوقيه بريد كامل، واخر 2 هعمل عليهم تناقص. سلسلتين، هعمل فوق كل عمود بلفتين ما بينهم سلسلتين.
ده اخر عمود. هعمل بعد كده سلسلتين، هعمل تناقص فوق اول تناقص، بريد لفة واحدة، بريد لفة واحدة، وبعد كده اول عمود بريد هعمل فوقيه عمود كمان واخدهم اتنين مع بعض. العمود التالت، البريد التالت بعمل فوقيه بريد كامل، والرابع هاخده مع الاول تناقص، الرابع والاول من المجموعة اللي بعدها هاخدهم الاتنين مع بعض تناقص. تاني واحد فوقيه واحد، والتالت والرابع او التالت والتناقص هعمل فيهم تناقص. سلسلتين وهكمل الباترون بتاعي لنهاية السطر ونرجع تاني. انا خلصت السطر، هبدأ السطر رقم 17. انا قفلت السطر اللي قبل كده رقم 16 بمنزلقة في رابع سلسلة من الارتفاع. هرتفع دلوقتي 3 سلاسل بمثابة عمود بلفة. السطر ده السطر اللي قبل الاخير، بقينا سطر واحد ونخلص المفرش او السجاده بتاعتنا. هزود عليهم كمان 3 سلاسل، وهعمل عمود بلفة في نفس سلسلة الارتفاع اللي انا ارتفعت منها. هكررها تاني في ال7 أعمدة الباقيين. هعمل عمود بلفة فوق اول عمود، 3 سلاسل، وعمود بلفة فوق نفس العمود. نكررها لنهاية السطر، لنهاية المجموعة. عمود بلفة 3 سلاسل، عمود بلفة فوق نفس العمود، بنكررها 8 مرات. انا عندي هنا غلط، هفك لحد عنده. ثلاث سلاسل وعمود مرة تانية في نفس عمود. هنعمل ايه في غرزتنا؟ هنعمل سلسلتين الاول. عندنا هنا تناقص، هعمل فوقيه عمود او بريد غير كامل
والعمود اللي بعده هعمل فوقيه بريد غير كامل، وهاخد الثلاث لفات مع بعض. انا كده كونت تناقص بريد، وهعمل فوق التناقص اللي في النص هعمل فوقيه بريد كامل. باقي عندي بريد وتناقص هعمل فوقيهم تناقص. سلسلتين، وهكرر تاني عمود بلفة 3 سلاسل، عمود بلفة 8 مرات، عمود بلفة 3 سلاسل، عمود بلفة. سلسلتين، هعمل تناقص بريد فوق التناقص والبريد اللي بعده، بريد فوق التناقص التاني، وتناقص بريد فوق البريد والتناقص اللي بعده. سلسلتين، وهكمل البطرون بتاعي لنهاية السطر. هخلصه نرجع لاخر سطر. طيب انا وصلت للسطر الاخير وقفلته بمنزلقة في 3 سلسلة من الارتفاع بتاعي. هتنقل بمنزلقة في الفراغ، وهعمل في الفراغ ده 2 حشو، هرتفع 3 سلاسل علشان اعمل بيكوت، وهعمل منزلقة في 3 سلسلة او انا بعملها في الحشو. وهعمل 2 حشو كمان. هتنقل الفراغ اللي بعده، فراغ ال3 سلاسل اللي بعده، وهعمل 2 حشو، وهرتفع ب3 سلاسل لبيكوت، ونعمل منزلقة في 3 سلسلة او في الحشو، و2 حشو كمان. هنكمل كل فراغ 3 سلاسل عندنا نفس الباترون.
ده اخر فراغ في المجموعة اللي انا شغالة فيها. هعمل بعد كده سلسلتين، وهعمل تناقص ثلاثي للبريد اللي عندي هنا. انا عندي هنا تناقص وبريد وتناقص. انا هدخل تحت التناقص وهاخد بريد بس، هسيب اخر لفة على الابرة، وفوق البريد هعمل بريد وهسيب اخر لفة على الابرة، فوق التناقص هعمل بريد وهسيب اخر لفة على الابرة. المرة دي انا عندي 4 خيوط على الابرة مش 3، هاخدهم ال4 مع بعض، هعمل سلسلتين وهدخل على الفراغ وهعمل 2 حشو بيكوت 2 حشو. ده البطلون بتاعي لنهاية السطر، هخلصه ونرجع تاني. انا خلصت المفرش بتاعي، عملت اخر سلسلتين، انا كده خلصت المفرش بتاعي. ده شكله، او السجاده الصغيره او المشايه بتاعتي. اتمنى تكون عجبتكم. بالتوفيق، والسلام عليكم.